بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا محمد الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي أخواتي الكرام الفضلاء، أحييكم مجددا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة من برنامجكم فاستبقوا الخيرات. وفي هذه الحلقة سنتحدث بإذن الله عز وجل عن أقسام الصبر، بعد أن كنا تحدثنا في حلقات ماضية عن فضل الصبر وعن ضرورته وعن حاجة المسلم والمسلمة إلى الصبر. وخاصة في هذا الزمان نحن ندرك بأن كل ما يتقدم بنا الزمان، يعني زي ما ورد عن نبينا عليه الصلاة والسلام في حديثه الذي يقول فيه: ما من زمان إلا والذي بعده شر منه. وفي حديث آخر يقول: ستكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي كافرا ويصبح مؤمنا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. نسأل الله العفو والعافية. يعني نتمنى أن دائما ندعو بهذا الدعاء، فقد كان من أكثر أدعية النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل الصحابة عن ذلك هو قوله: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. يعني حتى لما قال عليه الصلاة والسلام: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة، قالوا: ماذا نقول يا رسول الله؟ يعني بين الأذان وإقامة الصلاة وقت من أوقات إجابة الدعاء. فقالوا: ماذا نقول يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العافية في الدنيا والآخرة. العافية في الدنيا من كل بلاء ومن كل فتنة ومن كل ذنب ومن كل سوء ومن كل مكروه، وفي الآخرة العافية من عذاب الله عز وجل. يعني فتن نراها تتطاير يمنة ويسرة، عن يميننا وعن شمالنا ومن أمامنا ومن خلفنا. فتن في الشوارع، فتن في الأسواق، فتن عبر الفضائيات، فتن في جامعات، فتن في مؤسسات علمية وإدارية. فتن لها دعاتها، لها أبواقها، لها من يحاول تطبيعها في بلادنا الإسلامية، وللأسف أحيانا من بني جلدتنا وممن يتكلمون بألسنتنا. فعشان رب العالمين يعافينا ويردنا إليه ردا جميلا، ويحفظ علينا ديننا، ويحفظ علينا أخلاقنا، ويحفظ علينا قيمنا ومبادئنا وأعرافنا التي تعلمنا من خلالها الحياء، وتعلمنا من خلالها التماسك، وتعلمنا من خلالها كيف نقدس شرع الله عز وجل، كيف نتقرب إلى الله عز وجل ونقدم حكمه وأمره ونهيه على كل صغيرة وكبيرة. تعالوا نذكر أنفسنا بأننا مهما كنا قد عصينا الله عز وجل، مهما اقترفنا واقترفنا واشترحنا من سيئات، الواحد منا مهما كان عنده من كبائر ومن خطايا ومن سيئات، سرا وإعلانا، فرادى وجماعات، ليس عيبا أن نعود إلى الله عز وجل. فربي يقول في قرآنه الكريم: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ورد كما نقل ابن القيم في كتابه مدارج السالكين عن رب العزة في حديث قدسي يقول فيه: يا ابن آدم، جعلت لك في بطن أمك قرارا، وجعلت لك عرقين يسيغان لك لبنا دافئا في الشتاء باردا في الصيف، حتى إذا اكتملت مدتك وآن أوانك أرسلنا إليك الملك الموكل بالأرحام، فأخرجك على ريشة من جناحه، لا سن لك تقطع
ولا يد لك تبطش ولا رجل لك تمشي. وعندما كبرت واشتد ساعدك أصبحت تبارزنا بالمعاصي، واستحييت من المخلوقين ولم تستحي مني. ومع ذلك لو استغفرت لنا لغفرنا لك، ولو تبت لنا لتبنا عليك. يقول صلى الله عليه وسلم مبشرا لنا ومبشرا للعصاة ولكل المذنبين لمن أخطأوا وأسرفوا، والذي نفس محمد بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر الله لهم. الحمد لله، عندما تضع رجلك في طريقك إلى الله عز وجل فلا بد أن تتحلى بثلاثة أنواع من الصبر: الصبر على الطاعة حتى تؤديها، والصبر على المعصية كي لا تقع فيها، ثم الصبر على الابتلاء والصبر على أقدار الله. الطاعة إن كان ما تحليت لهاش بالصبر يجيك الشيطان ويملم لك، لعندما تصلي، لعندما تذكر، لعندما تصوم يبي يجرك. لا، تحلى بالصبر واستحضر الثواب العظيم والجزاء الرائع اللي أعد الله سبحانه وتعالى للطائعين. المعصية تذكر عندما يأتيك الشيطان مناجيا هامسا لكي يرديك ويزين لك المعصية: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. الشيطان أقسم لله عز وجل وقال: بعزتك لأغوينهم أجمعين، لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. تماسك بالصبر وتذكر نار الله عز وجل، تذكر ظلمات، تذكر عقاربها، تذكر صديدها، غسلينها، عند ذلك سوف تثبت. ثم الصبر على الابتلاء الذي سوف تتعرض له في طريق سيرك إلى الله عز وجل. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حسان. إذن الصبر على طاعة الله حتى تؤديها، ويلزمك الصبر على المعصية كي لا تقع فيها، ثم الصبر على أقدار الله عز وجل. واعلم بأن الله عز وجل يبتلي المؤمنين جميعا. يبتلى الناس كما قال صلى الله عليه وسلم على قدر إيمانهم، فمن كان في دينه صلابة زيد له في الابتلاء. الأنبياء والصالحون والأمثل فالأمثل، ولا يزال البلاء بالمؤمن حتى لا يدعه يمشي على الأرض وما عليه من خطيئة. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا الصبر والمصابرة. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وحتى نلتقي في حلقة قادمة من حلقات هذا البرنامج الماتع، فاستبقوا الخيرات. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأسأله تعالى أن يتقبل مني ومنكم الصيام والقيام وسائر الأعمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.